هو مصطفى مين بيضرب؟ خش لحسن يلاقيك بتصوره. انت كده وطي صوتك بس يا تيتا. هو مين ده يا احمد؟ اهو واقف. يا ابني المدير ده مش ناحيتنا. بيمثل لا اتضرب قدامه. في حد ضربه. مين ضربه؟ ايه ده راح ده هيعمل ايه؟ اوف يا ابن اللعيبه اطلع يا ابني. كنتوا فين؟ الله اكبر.